يمسح الجبيرة كلها، ويشترط فيها ألا يتجاوز فيها قدر الحاجة، فإن تجاوز فيها قدر الحاجة فيجب نزعها إلا إن خشي الضرر، فإن خشي الضرر فيتيمم لهذا الزائد على أقرب القولين. هذه المسألة تتعلق بالجبيرة.